اي نعم سيدي، جايين اليوم قدامكم ها باش نعاودها لتعبئه الموارد لعجز ميزانية الدوله. وكان سيادتك جيت في بلاصتي تو اول حاجة تخمم عليها باش تخلص الاجور، وهذا على الاقل شنو نخلص. واللي مقلقة لي انا وزير بالنيابة اللي هو شرف اولا لي، انا نعتبر روحي كجندي من جنود تونس. عيط لي سيد رئيس الحكومة في ظرف استثنائي، اقترح علي الوزارة بالنيابة وقبلتها ونعتبره واجب، لاني نعتبر روحي لا اذكى ولا اضخم ولا السيد اللي يجيب في الافكار. نعطيكم فكرة على الاقتصاد التونسي سيد النائب، كان فما ورقة في وزارة المالية حتى وزير ماليه ولا اقتصاد لا في عهد بورقيبة ولا في عهد بن علي ما راها، ما خزر لها نهار، من سي عزوز الاسرم الله يرحمه، لسي منصور معلى ربي يطول في عمره، لسي نور الزرقاتي، لسي الناس الكل اللي تعداو من الوزاره. اسمها le compte courant du Trésor public auprès de la Banque centrale، يعني بالفلاقي la position de trésorerie de l'État tunisien قداش كل يوم. هذه اهم ورقة ولات في الميزانيه، اهم ورقة ولات في وزارة المالية. هذه الورقة نلقاها 7 متاع الصباح على بيرويا. واللي شكك زاد اللي انا ما نخدمش assez، ما نعرفش شنو نسميه، هو نخدم ولا ما نخدمش. انا نوصل بكري ونروح مخر ونعتبر مقصر في حق الناس اللي نخدم معهم، والوزراء الكل يخدموا بالطريقة هذه. كي نوصل انا نقول لك كوزير ماليه ولو بالنيابة اللي اهم ورقة في الجمهورية التونسية 60 سنة بعد استقلالها في وزارة المالية، هذه الورقة نتاع la position نتاعنا في ال trésor في ال banque centrale، اعني ما اقول، وانت يظهر لي فهمتني ايش قاعد نقول، فهمتني يعني اللي ولينا نسيروا فيها كالعطار. هاو قاعدين شنو نعملوا. وكي نجيب انا تمويل انا وغيري وهم الزملاء، هما اللي جابوا، هما اللي تفاوضوا، وهما اللي يجريوا ويركضوا من الصباح لليل باش نجيبوهم dans les meilleures conditions. اضعف الايمان عاونونا بالسكات، اما مش بالشتم ومش بالفساد ومش انا فاسد وانا في نيتي نبيع الدولة ونبيعها لاصدقائي وما نعرفش شنو. انا بيني وبين الدولة هذه ورقة راهو سيد النائب، نجم نستقيل انا، مش حاجة كبيرة ياسر راهو. لا انا يعني حاجة كبيرة للدولة التونسية، مش باش تفقدني الدولة التونسية، ولكن لراحه البال نجم. علاش ما فما عاد تلافز وممكن ولادي يتفرجوا كان يتهموا بهم بالفساد والنيل بالدولة والاعتداء والوطنيه، وواحد كل واحد يجبد يجيب ويجيب وفساد وتحيل، وانا باش نرهن تونس. شنو باش نرهن تونس؟ انا ساعة وزير من النيابة مش غلط زميلي، ونشكره على الخطاب الصريح كذلك. انا وزير بالنيابة شهرين و25 يوم، مش 6 اشهر ساعة. وان شاء الله سيد رئيس الحكومة يلقى وزير باهي نتاع ماليه خليه يعفيني، هاو ترتحكم الناس الكل. وكان يحب يعفيني من الوزارة الاخرى زاد يتفضل يعفيني، وكان يحب يعطيهم لي زوز ناخذهم الزوز، وكان يحب سيادته نمشي بحذاه في الوزارة رئيس الحكومة نمشي، حبني نخرج من الحكومة نخرج. لا علاش يعني c'est un dispo. ولهذا الكلام هذا انا ما عادش يقابله روحي الحقيقة. انا نقبل ونحترم الناس ونعتبر روحي تربيت تربيه باهيه، ولكن اسهل حاجة في الدنيا راهو قلة الحياة، والنجم اللي نسيبها زاد قلة الحياة. رجوعا للواه جينا اليوم، خلينا نكمل لكم الحكاية المأساوية اللي عايشينها، خاطر حكاية مأساوية. هاو je pèse mes mots. كي budget de l'État يطلع من 18 ل 32 مليار دينار وفرد محركات يقفوا وتولي الميزانية طالبه ل 6 7 8 9 10 11 12 مليار دينار تعبئة موارد، ايش باش نعملوا؟ اعطيونا البديل. قالوا l'FMI وصندوق النقد الدولي وما نعرفش شنو واملاءات وشروط وكل واحد يحكي. يا سيدي هما ما همش املاءات، هما شروط. واي واحد فيكم ومنهم انا كي مشينا مرة في حياتنا البنكه، كل واحد منا شرى دويره. كان ما تحبوش تسمعوني يعني كان مش مهم اللي نحكي فيه، نجم نحكي كلمتين ونمشي على روحي. اما خلي بربي كيما فرغتوا قلبكم manifestement معبي قلبكم علينا، ما زلت ما فرغتش مدام، ما يسالش انا بيدي خليني نفرغ قلبي زاد، خاطر راهو c'est pas dans un seul sens.